السلام عليكم، اهلا فيكم يا متابعين قناة هروج المصارعة، القناة الافضل والاروع والاجمل. معكم اليوم انا احمد لتقديم برنامج هروج الاخبار، فبسم الله نبدأ. ومع الخبر الاول، رسميا مهرجان AEW القادم هو AEW Revolution يوم 27 فبراير من العام القادم. ومع الخبر الثاني، رسميا الأسبوع القادم سيدافع راندي أورتن عن لقبه أمام درو ماكنتاير في عرض رو. ومع الخبر الثالث، حسب فايت فور اتحاد WWE لم يجدد ملكية المسمى بروك ليزنر من فترة، فتم إلغاء الحقوق، والآن يعتبر بروك ليزنر يملك حقوق اسمه بالكامل. ومع الخبر الرابع، حسب WON اتحاد WWE يخطط لإقامة عداوة بين كيفن أوينز ورومان رينز في مهرجان الرويال رامبل القادم. ومع الخبر الخامس، أعلن اتحاد WWE عن العرض الخاص بجنود الولايات المتحدة Tribute for the Troops يوم 6 ديسمبر القادم، وسيتم نقله عبر قنوات فوكس. ومع الخبر السادس، رسميا مهرجان سيرفايفل سيريس القادم سيشهد الوداعية الأخيرة لمسيرة الظاهرة The Undertaker التي استمرت 30 عاما. وفي الختام نشكر لكم حسن استماعكم أعزائي المتابعين، لا تحرمنا من اللايك والسبسكرايب والشير. لسه متابعة حساباتنا في مواقع التواصل الاجتماعي تويتر، انستغرام، فيسبوك وسناب شات، وأيضا قناتنا على الساوند كلاود، وأيضا الاستماع عبر برنامج أنغامي وجوجل بودكاست وآيتونز. دمتم بالد أعزائي المتابعين، أمان الله.